السلام عليكم، نتمنى كلشي يكون بخير. هادي la partie 3 ديال la vidéo ديال BVerbank ديال Univienne. غنحاول نجاوب فيها على les questions اللي كانوا في les commentaires، التعاليق. Les questions كانوا صراحة des questions générales، ما كانوش غير على Univienne، كانوا des questions على ال compte bancaire، على ال garant، على les certificats، واش يمكن لك تدفع بال A2 ولا لا، واش القنصليه تقدر ت accepter بال A2 ولا لا. Donc كانوا des questions en général على la procédure كامل ديال القراية في النمسا بالنسبة لل bachelor. Donc جمعت كاع les commentaires اللي normalement كي traiter sujet ماشي en général. نحاول نجاوب على commentaire par commentaire. OK، après ما نساليو مع هاد ال Uni هادي، غندير واحد la vidéo غدا ولا بعدو على كلاغنفورت و مونتانا ليوبن. Normalement غيسدو في 30 نوفمبر، alors مبقاش بزاف. نحاول نزرب عليهم باش اللي وريقاتو مقادين يحاول يدفع لهاد الجامعات، هاد جوج ديال الجامعات، كلاغنفورت اللي هي per Post و ليوبن اللي هي en ligne بال B2. Normalement كنا دفعنا في 13 نوفمبر بالنسبة ل Uni ديال فيين، وجاوبتنا في تقريبا في 3 jours عطاتنا Zulassung كيف ما غادي نوريكم في la vidéo. Alors كان صراحة اختيار موفق لا بالنسبة la filière. حتى الناس اللي كيديروا Bewerbung بكري، يعني ملي كتحل شي Uni حاولوا انكم تدفعوا بكري، لان كتكون عندكم priorité، كتكون عندكم اولوية في ال traitement ديال les dossiers. يعني الا حلات شي Uni حاول تدفع عليها مع 12 الليل ولا مع 1 الليل، راه كيجاوبوا بالزربه. Donc غنشوفوا في la vidéo بعدا، ناخذوا فكرة على Zulassung، نشوفوا انها جاتنا Zulassung الحمد لله. اغلبية اللي دفعوا بهاد الجامعة جاتهم Zulassung، وندوزو les commentaires بالزربه. Alors بالنسبة كنا دفعنا في 13 نوفمبر، هذه Bewerbung جديدة كانت في 14، donc normalement كانت في 14. Donc هنا statut راه كيتبدل، normalement كيجاوبوكم، donc كيديروا لكم ال Bescheid، ما كتبقاش bearbeiten. ازون نمشيو لل Dokumenten، ناخذ فقط نشوفوا فقط Zulassung اللي كانت جاتنا هنا Dokument. Donc هنا عندنا Zulassung Bescheid 19 شهر 11. Alors الا دخلنا ليها normalement غتحل لينا Zulassung. Donc كنا دفعنا في 13 شهر 11، Zulassung جاتنا في 19 شهر 11، donc في 3 ايام تقريبا 3 jours جاتنا Zulassung من Uni Vienne. Donc بالنسبة la question الاولانية هو انه كيسول عندي واحد المشكل، ما عرفتش garant ديالي واش مزيان ولا لا، بغيت ندير خالي garant. Alors يمكن لك دير خالك garant ولا اي personne من la famille ديالك، ولا لا ولا ماشي من la famille ديالك، اي personne سواء كان في المغرب ولا كان في اوروبا. Donc يمكن لك ال garant ديالك يقدر يكون personne من la famille، يعني من الاقرباء ديالك ولا بعيد عليك، ولا يقدر يكون un garant في المغرب، ممكن دير un garant في المغرب ولا في اوروبا. Donc خالك عنده واحد société، donc هاد la société راها légale بالوراقي، registre de commerce، يخلص les taxes ديالو وكلشي، و les comptes ديال الشركة، زائد عنده ال personnel خدامين deux personnes. OK، donc في le cas ديالك يمكن خالك يضمنك، يمكن لك خالك يكون un garant ديالك. Donc كيفاش غيدير لك؟ هو ان الفلوس اللي غتحطها في ال compte bancaire ديالك هو اللي غادي ي verser ها لك ال compte ديالك. OK، donc الفلوس normalement الا كنتي اقل من 24 عام كتحط ما بين 8 حتى 10 ديال المليون، donc environ من الاحسن تحط واحد 10 ديال المليون. Alors خالك هو normalement هو اللي كي verser لك داك الفلوس le compte ديالك، وكيجيب الوريقات ديال يعني attestation de salaire و attestation. Donc الا كان في le cas الا كان salarié donc كيجيب attestation de salaire، le cas ديال ال registre de commerce كيجيب l'attestation les relevés bancaires ديال 3 mois ولا 6 mois. OK، donc يعني في le cas ديالك ان خالك هو اللي حط الفلوس، يعني عندك justification ديال الفلوس منين جاتك، لان خالك هو اللي normalement هو اللي ضمنك. زائد كتعمر prise en charge وواحد l'attestation de pension. Donc les documents راهم تقريبا راهم معروفين، يعني كاين واحد la liste après نقدر نحطها لكم، mais يعني. زعما الجواب هو ان خالك ممكن يضمن، d'accord. قلتي mais الاشكال كاين عندي في le salaire ما دايروش لراسو، واخا هو owner ديال الشركه، ما كيهمش الا كان هو owner ديال الشركه. donc كما قلت لك انه غادي يفيرسي لك الفلوس، غادي يفيرسي لك الفلوس ال compte ديالك، OK. واش في هذه الحالة ما صالحش لي؟ الاغلبية ما كيخليش فلوس ال compte، راك عارف، بيع وشرا. شوف، الا كان ال compte bancaire ديالو محرك غير شويه، يعني فيه des virements، ما يكونش عاوتاني ال compte ديالو خاوي خاوي نهائيا، au moins يكونوا des virements باش يبان ال compte حقيقي، فهمتي؟ sinon الا ما كانش، يشوف هو شي personne خدام في الشركه، وهذاك la personne هو يفيرسي لك سميتو الفلوس في ال compte ديالك. donc في le cas que ان خالك ما كيخليش الفلوس في ال compte، راه عادي جدا، غير مهم يكون ال compte bancaire actif، يكونوا des virements، يعني كاين des transferts، يعني الفلوس كتخرج وكتدخل ال compte bancaire، OK. حيت هو normalement خالك هو اللي غادي يفيرسي لك الفلوس، ولكن راه غادي يجيب سميتو، يجيب les relevés bancaires، donc خصهم يعرفوا ان خالك راه vraiment واحد ال personne كي liquide الفلوس، يعني ماشي نصب، donc ماشي نصب، لانك انت ما لان هو غيفيرسي لك واحد الفلوس في دقه وال compte bancaire ديالو خاوي، donc ال consulat غتشوف كاين شي حاجة ماشي هادي. donc يعني خالك ما قادرش على انه يضمنك، d'accord. donc هما كيبغيو واحد ال personne اللي يكون vraiment il est stable، soit هذاك الشخص اللي تيكون salarié، donc كيطلبوا لي l'attestation de salaire و de travail ولا compte bancaire، soit هذاك الشخص اللي في الشركة خص يكون vraiment ال compte bancaire اللي فيرسي لك منه الفلوس، compte bancaire اللي فيرسي لك منه الفلوس خص يكون actif، d'accord. بالنسبة la question الثانيه، هو ان عندك باك 2023 ب 10، كتقرا ال Deutsch حاليا، هاد العام عندي نشد licence professionnelle mais بغيت نقلب ال domaine. OK، ممكن انك تقلب ال domaine، لانك انت ال bachelor ولا licence اللي غتدفع عليها ما غتدفعليهاش بال licence، ما غتدفعش ليها ب licence professionnelle اللي عندك، اللي غتشد من l'ISPITS. donc انت غتدفع عليها بالباك ديالك، OK. donc هادي غتشوف ال uni اللي باغي تقرا فيها في النمسا، صافي، وغتقاد وريقاتك كيف ما بينا في الطريقة ديال Bewerbung، وغتبيفيربا وغتدفع la filière ديال l'informatique، OK. donc واحد الحاجه، بلا ما تابلودي les documents اللي قريتي après ال bac، يعني بلا ما تابلودي ال S 1 وال S 2 et cetera، لان اصلا انت الا كنتي بحال مثلا سالزبورغ كتطلب bac plus 1، يعني خصها تكون عندك ال S 1 وال S 2 validés. انت كتقرا licence professionnelle، يعني ماشي fondamentale، ماشي académique، d'accord. هي académique ولكن elle est professionnelle، donc ما مقبولاش licence professionnelle بالنسبة لل uni ديال النمسا. donc الا كنتي غتدفع غير بالباك ديالك directement، بلا ما تذكر لهم انك قريتي شي حاجة من مور ال bac، d'accord. بالنسبة ل Wintersemester، على حسب ال uni اللي غتقرا فيها، donc يكفي انك تدخل ال site ديال ال uni وتشوف. شحال minimum خاص يبقاو عندي فلوس في ال compte؟ شحال ال minimum ديال الفلوس؟ normalement الا كنتي غتحط الفلوس، حطها 20 يوم قبل ما ديبوزي ال dossier ديالك في القنصليه، 20 يوم قبل ما ديبوزي ديالك ال dossier في القنصليه، لانهم هما كيطلبوا واحد l'attestation de solde. كيف ما كنعرفوا ان ال procédure في القراية في النمسا كيطلبوا لك غير attestation de solde، يعني ماشي compte bloqué. alors حاول تحط واحد l'attestation actuelle، sinon الا حطيتيها قبل من غديبوزي ال dossier ديالك، يقولوا لك صيفط لينا واحدة جديده. alors من الاحسن انك تحط شي document، تحط l'attestation de solde تقريبا 20 يوم قبل. هاد la question ساط، بغيت نسولك الا كان ممكن، واش possible ندفع عليهم غير deux modules ديال B1؟ ما كنظنش que غيعطيوك سميتو Zulassung. علاش؟ لان هما طالبين mindestens A2. donc في المانيا، بحال في المانيا مثلا TU Clausthal كتقدر انك تعطيك bedingte Zulassung، تقرا DSA غير Bescheinigung انك كتقرا اللغة الالمانيه. الجامعات في المانيا هو normalement كاين 23 جامعه publiques في النمسا، ندوي على النمسا، كاين 23 جامعه. انا normalement الجامعات اللي معروفين: غراتس، لينز، سالزبورغ، JKU، انسبروك، فيين، TU Wien. donc هادو normalement خص تكون عندك certificat، d'accord. Donc الا بغيتي دير واحد المجهود ولا بغيتي تقلب راسك، c'est que صيفط لهم des emails وسول. Mais زعما هاد الجامعات اللي معروفين اللي قلت لك دابا خمسة ولا سته، هادو خصها تكون عندك normalement certificat، d'accord؟ Donc حاول تكمل ال B1 ديالك ودفع. Merci pour les informations. الا قديتي ديرنا فيديو على des autres universités. غندير فيديو على كلاغنفورت ومونتانا ليوبن. علاش باغي نديرهم بالزربه؟ لان ما بقاش الوقت بزاف، باقا واحد السيمانه ويتسد لهم ال Bewerbung. بالنسبة لمونتانا ليوبن راها en ligne، وبالنسبة لكلاغنفورت راها per Post، ولكن غنوريكم واحد الطريقة انكم بلا ما تصيفطوا ال original document. بالنسبة لهاد la question صراحة مزيانه بزاف، واش يمكن لك تدفع لعدة جامعات وتسنى Zulassung؟ يمكن لك تدفع بزاف ديال الجامعات. Donc بالنسبة للجامعات اللي en ligne فراه كت uploader غير les documents ديالك اللي مقادين. الجامعات اللي per Post كاينين شي وحدين كيطلبوا ال original وكاين شي وحدين كيطلبوا غير légalisation. Donc هاد القضية بزاف ما عارفيناش ان راه كاين شي جامعات كيطلبوا légalisation. باش نقول légalisation ماشي légalisation ديال l'apostille، وانما غير légalisation ديال المقاطعة او البلديه. عندي B2 و bac قديم. الا كان عندك B2 فراه عندك واحد la chance كبيره، لان كاين بزاف ديال الجامعات كيطلبوا B2. OK، bac قديم ماشي مشكل، 2019 راه واخا قديم ماشي مشكل. واش نلقى قبول؟ غتلقى قبول 100%، يسخر لك الامور. بغيت نسولك على الضامن، واش واخا كانوا عندي الفلوس مطلوبه في ال compte باقي خصني الضامن؟ D'accord، نشرح واحد القضيه. بالنسبة للنمسا normalement في le site ديالها دايرة Alternativen. واش Alternativen؟ Alternativen يعني soit يكون عندك فلوس في compte bancaire، soit يكون عندك ضمانه، d'accord؟ في le cas الا كان عندك الضمانه، يعني واحد الشخص في اوروبا، كندوي على اوروبا، انه غادي يضمنك، يعني تخلص مزيان وغادي يضمنك، هنا ما غتحتاجش ال compte bancaire. انا كنتسمى هذيك كتسمى الضمانه، OK؟ في le cas ديال غدير compte bancaire وغتحط واحد الفلوس، هذيك الفلوس شكون حطها لك؟ هذاك ال personne اللي حطها لك خصو justifier. Donc الا كان salarié يجيب attestation de salaire، attestation de travail و les relevés bancaires. كانت عنده شركة كيجيب registre commerce. المهم خصك دير prise en charge وال source of funds، منين جبتي ديك الفلوس، d'accord؟ بالنسبة كيتخلص ما كيهمش شحال كيتخلص. علاش؟ حيت الا كان كيتخلص شوية possible انك دير بزاف ديال les garants، يعني تقدر دير واحد وجوج ولا ثلاثه، OK؟ المهم يكون عندك des garants. كل ما justifié تي الفلوس بزاف منين كتجي كل ما احسن. شكرا خويا. واش ما نحتاجوش نرسلو Zeugnis per Post؟ لا، بالنسبة للجامعات اللي تيكونوا en ligne تيكونوا en ligne، d'accord؟ Donc كدير ال Bewerbung en ligne، ال Einschreibung كيكون en ligne، ما كيحتاجوش منك حتى يقولوا لك هما. الا قالوا لك هما صيفط لنا per Post راه كتصيفطهم per Post. كاينين الجامعات لا، كاين الجامعات اللي كيكونوا en ligne حتى كيجاوبوك en ligne، هاد كيقول لك صيفط لنا per Post. ولكن بالنسبة ل TU فهي en ligne 100%، d'accord؟ بالنسبة لل Einschreibung، داك ال Einschreibung، شنو هو ال Einschreibung؟ هو انك صافي تدير l'inscription. Donc كاينه كت postuler، هي كدير Bewerbung يعني كتقدم، l'inscription يعني كتولي انت immatriculé في ال Uni، فكتخلص ليهم مثلا ال Beitrag ديال ديك ال Semester، OK؟ هنا normalement هنا كتصيفط les documents ديالك باش صافي، بحال مثلا في الجامعة المغربية كتحط ال dossier ديالك، كتحط الباك ديالك، صافي راك مسجل في ديك الجامعه. نفس القضية كاينه في المانيا او في النمسا. السؤال الثاني بالنسبة للكرا قبل ما تمشي. بالنسبة للكرا كيطلبوا Mietvertrag، عقد كراء. Donc الا كانت عندك Zulassung فراه كيسهل عليك تلقى عقد كراء. علاش؟ لانك تقدر تصيفط Studentenwohnheim وكتصيفطهم Zulassung ديالك. الا كنتي كتصيفطهم Zulassung فهذاك يعني انك راك غتجي تقرا، donc كتكون عندك افضليه، فهمتي؟ الا كنتي كتقلب على الكرا بلا Zulassung الحظوظ كتكون قليله. واش نقدر ندفع bac+1 نقرا العام الثالث؟ هاد القضية لا لا، يعني الا كان عندك bac normalement كيعطوك تقرا، كيعطوك bedingt Zulassung انك غتكمل اللغة ديالك، هاد دوز تقرا ال Bachelor. ولكن ماشي حتى انك غتكمل اللغة ديالك، غدوز واحد ال Prüfung اللي كيتسمى ال Ergänzungsprüfung على حسب ال Fach اللي دفعتي ليها كيعطوك دوز، يعني توصل بعدا ال niveau اللغه، ال niveau اللي مطلوب soit B2 ولا C1، ça dépend ال Fach ديالك. دوز Ergänzungsprüfung على حسب les filières اللي ناقصينك، d'accord؟ هاد كتدخل تقرا ال Bachelor. Donc bac+1، bac+2 تقدر تنفعك في واحد القضيه. حتى تاخذ ال Deutsch Zertifikat ديالك، يعني ال niveau اللي باغيين هما، ودوز Ergänzungsprüfung وتبدا تقرا ال Bachelor، تقدر دير l'équivalence. يعني هاد ال Modul كيديروا لك بحال l'Anerkennung. L'Anerkennung هو c'est que غير هو كتجيب واحد الورقة سميتها ال Modulhandbuch من la fac ديال شحال قريتي من ساعه، شحال قريتي من chapitre، يعني كل تقريبا كل Modul قريتيه في la fac normalement داكشي détaillé. يديروا واحد المقارنة، هما واحد comparatif مع داكشي اللي عندهم، يقدروا ينقصوا لك شي Modul. Mais في الاول ضروري توصل لواحد ال niveau ديال اللغة، après دوز Ergänzungsprüfung، après هاد كتدخل تقرا ال Bachelor ديالك. الا كانت عندك A2 دفعتي وتقبلتي بها ودوزتي B2، الا دوزتي B2 كنقولوا في le cas انك دوزتي B2 وتقبلتي تقرا في ال Fach، OK ضروري غدوز سنة تحضيرية. هي ماشي سنة تحضيرية ولكن هي Ergänzungsprüfung، يعني واحد الامتحان تكميلي، لان سنة تحضيرية بوحدها، سنة تحضيرية راه بحال الا كتعاود ال bac. Ergänzungsprüfung هو انك تقدر دوز في واحد المادة ولا جوج ولا ثلاثة باش اللي كنقولوا تكمل المواد اللي ناقصين، كيوجدوك مزيان باش تقدر تقرا ال Bachelor. ما كاينش سنة تحضيرية، هي تقدر تسميها سنة تحضيرية ولكن هي Ergänzungsprüfung. Alors الا وصلتي niveau اللغة اللي بغاو هما، كيف ما شرحت الدري قبيلة، كدوز ال Ergänzungsprüfung كتبدا القراية ديالك نيشان. واش يمكن لي نترجم الاوراق عند مترجم الماني؟ من الاحسن ترجمهم عند مترجم محلف نمساوي. Donc راه كاين واحد la liste ديال المترجمين المحلفين عند النمسا المغاربة، d'accord، باش ما تلقاش مشكل في ال apostille ديال المحكمة، لانك الا مشيتي للمحكمة باش انك surtout في النمسا كيشوفوا la liste. من الاحسن انك باش تتفادى هاد الغلط وانك تعاود les documents ديالك، حاول ديرهم عند مترجم محلف نمساوي. انا بقات ليا 2 semaines دوز B2 ونشد rendez-vous واش ندوز A2. الاحسن دوز ال B2. علاش؟ لان A2 اصلا ما كاينش في ال TELC، A2 تلقاه سوا في l'UST ولا في الكوت. من الاحسن دوز ال B2، دوز ال B2 ديالك في ال TELC لانه غادي يعاونك بزاف. تقدر تلقى شي filière غير بال B2 وتدخل تقرا directement، ماشي directement دوز Ergänzungsprüfung وتدخل تقرا directement، غتكون مرتاح اكثر. سلام خويا، انا يلا دفعت ال Uni Vienne ب A2 gut، donc مزيان A2، donc غتعطيك Zulassung 100%. واش نلقى مشكل مع القنصليه؟ ما تلقاش مشكل مع القنصليه، عندك A2 donc عندك B-bedingte Zulassung، donc A2 واحد ال niveau كافي انك تمشي تقرا la langue في المانيا. Donc كانت هذه هي la vidéo la partie 3، donc سدينا تقريبا جميع الاسئلة ديال Uni Vienne. Donc la vidéo جاية غندير فيديو على Klagenfurt، donc غالبا غدا ولا بعدو، فيديو على Montana Leoben لان هاد الجامعات غيسدو في 30 نوفمبر، donc نحاول نزرب عليهم دغيا باش اللي مقاد الوريقات ديالو يدفع عليهم. شكرا.